التدريبي 96 مباراة، فاز ب 38 مباراة وتعادل في 23 مباراة وخسر في 35 مباراة. ما كانوا يدرون عشاق نادي باير ليفركوزن ان اللي راح يصير بعد تاريخ 5/10/2022 نقلة نوعية وقوية للنادي. ففي هذا التاريخ اعلنت ادارة النادي عن التعاقد مع المدرب الشاب تشابي ألونسو بعد البداية المخيبة للآمال في بطولة الدوري وبطولة دوري ابطال اوروبا. اقالة المدرب جيراردو كانت تحديدا بعد خسارة الفريق لمباراة بورتو بالجولة الثالثة من بطولة دوري أبطال أوروبا، واللي جمدت رصيد الفريق عند 3 نقاط وأضعفت حظوظه في تجاوز دور المجموعات. وأيضا كان هذا الحال نفس الحال بالدوري الألماني، فليفركوزن كان يحتل المركز 17 برصيد 5 نقاط من فوز وتعادلين و5 هزايم في 8 مباريات. وهذه النتائج المتواضعة عجلت في رحيل المدرب السويسري، وكانت سبب توقيع نادي ليفركوزن مع المدرب اللي صنع لهم التاريخ. تشابي ألونسو كان واثق جدا من قدراته على النهوض بالنادي، وكان هذا الشيء واضح جدا من تصريح الأول اللي خص فيه الصفحة الرئيسية للنادي، واللي قال فيه: أعرف باير ليفركوزن كنادي ممتاز خلال الفترة اللي قضيتها في ألمانيا، وكان باير ليفركوزن يمتلك دائما لاعبين مميزين، وأيضا أشوف أن الفريق حاليا يمتلك الكثير من الجودة، وهذه الجودة شجعتني على التوقيع مع النادي والعمل مع الفريق. أما المدير الرياضي لنادي باير ليفركوزن سيمون روفلز قال: وقعنا مع